إذا نتكلموا على هاد المتساوية الأخرى اللي حصلنا عليها، اللي هي إكغاك كتساوي 2x/7 زائد 3/7. إذا نعاودو نرجعو لك الشكل ديالنا اللي رسمنا في الأول، وحنا الهدف ديالنا ولا لو بوت ديالنا من هاد النشاط شنو هو نعرفو هاد المستقيم AB شنو هي الخاصية اللي كتميز ليا النقط اللي كتنتمي لهاد المستقيم AB. الو قلنا كما كتعرفوا بلي المستقيم AB هو مجموعة النقط المستقيمية، مجموعة النقط المستقيمية. إذا هناك نقط اللي كتنتمي للمستقيم AB ونقط اللي ما كتنتميش للمستقيم AB. إذا حنا بغينا نعرفوا شنو هي الخاصية اللي كتميز ليا النقط اللي كتنتمي لهذا المستقيم AB. داكوغ. إذا إلا لاحظتوا في هذه المتساوية هذه عندي Y شنو كيمثل ليا؟ هو أفصول، هو أرتوب النقطة M، و X هو أفصول النقطة M. إذا كما كتلاحظوا هنا كاينة واحد العلاقة ما بين الأرتوب وما بين الأفصول ديال النقطة M. إذا أرتوب النقطة M شنو هو أفصول النقطة M مضروب في العدد 2/7 زائد 3/7. إذا هناك علاقة تربط بين X و Y اللي هما إحداثيتين النقطة M. إذا أي نقطة لكي تنتمي إلى المستقيم AB يجب أن تحقق هذه المتساوية، أو بطريقة أخرى مجموعة النقط MXY التي تحقق المتساوية Y كتساوي 2/7 X زائد 3/7 هي المستقيم AB. مفهوم؟ إذا هذه المتساوية هذه اللي كتكتب لي على هذا الشكل Y بدلالة X عندها واحد التسمية اللي هي المعادلة المختصرة للمستقيم AB. المعادلة المختصرة للمستقيم AB، بحيث هذاك العدد 2/7 اللي لاصق في X، هذا 2/7، 2x/7 نقدر نكتبها 2/7 في X. دونك 2/7 يسمى المعامل الموجه أو ميل المستقيم، مستقيم AB. و 3/7 يسمى الأرتوب، أرتوب عند الأصل. إذا بصفة عامة، بصفة عامة معادلة مستقيم أو لا المعادلة المختصرة لمستقيم تكتب على شكل Y تساوي MX زائد B، بحيث M هو المعامل الموجه للمستقيم و P هو الأرتوب عند الأصل. إذا كملاحظة هامة، النقطة A لأفصولها XA YA تنتمي إلى المستقيم D، يعني أن أرتوب YA يساوي M في XA بلس B. إذا باش تكون عندي هذه النقطة A للإحداثيات ديالها XA YA تنتمي إلى المستقيم D، يعني أن أرتوب النقطة A يساوي أفصول النقطة A في M زائد B. خصو يحقق لي هذه المتساوية هذه. إذا ندوزو الفقرة ديال الدرس، نحاولو نكتبو فيها أولا كبيرة المعادلة المختصرة لمستقيم. إذا أولا صغيرة تعريف مجموعة النقط MXY التي تحقق المتساوية Y تساوي MX بلس B هي مستقيم. إذا المتساوية Y كتساوي MX بلس B تسمى المعادلة المختصرة للمستقيم. العدد M يسمى الميل أو المعامل الموجه للمستقيم AB، والعدد B يسمى الأرتوب عند الأصل.
إذا كمثال هنا خدينا مستقيم دي معرف بمعادلة مختصرة اللي هي إكغيك تساوي ناقص 1/2 إكس زائد 5. ميل المستقيم دي أو المعامل الموجه للمستقيم دي هو العدد ناقص 1/2، والأرتوب عند الأصل هو العدد ناقص هو العدد 5 هو العدد 5. إذا كملاحظة نعتبر المستقيم دي بحيث إكغيك دي معادلته المختصرة إكغيك تساوي أكس بلس بي. النقطة ام إكس ان إكغيك ام تنتمي إلى دي، يعني أن إكغيك ام تساوي أكس ان زائد بي. إذا الفقرة الثانية وهي إنشاء مستقيم معرف بمعادلته المختصرة. إذا كيف سننشئ مستقيم معرف بمعادلة مختصرة؟ إذا نعتبر المستوى منسوب إلى معلم متعامد ممنظم أو إي جي لننشئ المستقيم L الذي معادلته المختصرة هي Y تساوي 2x ناقص 1. إذا لإنشاء هذا المستقيم نحتاج إلى نقطتين. إذا باش نحدد هاد النقطتين كنرسمو واحد الجدول اللي كيتسمى جدول القيم. كنعطي أنا قيمة لإكس، كنعطي قيمة لإكس وكنحسب إكغيك. دونك وديما كناخدو قيم اللي هي صغيرة، كنحاول ناخد قيم اللي هي صغيرة وعلى حسب المعادلة والمعامل الموجه اللي عندي هنا، المعامل الموجه أو الميل المستقيم. دونك في هاد الحالة هادي إلا خديت إكس تساوي 0، ألوغ غنضرب 0 في 2 تعطيني 0، غتبقى لي ناقص 1، يعني إكغيك تساوي ناقص 1. دونك إلا خديت 0 ناقص 1 يعني النقطة 0 ناقص 1 تنتمي إلى المستقيم L. كناخدها إلا عطيت الإكس القيمة 1 كنضرب 2 في 1 كتعطيني 2 ناقص 1 كتعطيني 1، يعني إكغيك تساوي 1. ممكن تاخدو إكس 3 4 5. كناخد قيم صغار لأن مثلا إلا خديت مثلا إكس كتساوي 10 خاصني نجي نرسم حتى 10 في محور الأفاصيل والأرتوب غادي يولي ليا 2 في 10، يعني غيجيني أرتوب كبير وغيجيني أفصول كبير. دونك حنا كنحاولو ناخدو القيم اللي هي صغيرة اللي كيسهل عليا التمثيل ديالها في المعلم. كنجي المعلم كنمثل هادوك النقطتين اللي رسمت A و B وكنرسم المستقيم الذي يمر من النقطتين A و B. يعني داك المستقيم هو اللي كيمثل ليا المعادلة اللي كيمثل ليا غادي ندوزو للتمرين التطبيقي. التمرين التطبيقي رقم 1. اكتب الصيغة المختصرة لكل من المعادلات التالية ثم حدد ميلها وأنشئها في نفس المعلم. عندي دي 1 كتساوي 3x ناقص y تساوي 3، D2 y moins 2 sur 3x égale à 0, D3 moins 6x plus 2y plus 12 égale à 0, D4 y plus 3 sur 2x plus 2 égale à 0. دونك هاد التمرين غنحاول نصحو في الجزء الثاني من هاد الدرس، وإلى اللقاء. إذا غنشوفو التمرين التطبيقي رقم 1. اكتب الصيغة المختصرة لكل من المعادلات التالية ثم حدد ميلها وأنشئها في نفس المعلم. عطاوني هنا 4 ديال المستقيمات. نتوما غتحاولوا تكتبوا هاد المعادلات اللي عطاوكم هنا على شكل معادلة مختصرة لمستقيم. حنا شفنا بلي المعادلة المختصرة لمستقيم الصيغة ديالها هي y تساوي mx بلس b. إذا أي مستقيم كيكون معرف بمعادلة مختصرة تكتب على هذا الشكل، ومن بعد غادي تمثلوا هاد المستقيمات كلها في نفس المعلم. إذا هاد التمرين التطبيقي غنحاولوا نصحوه في الجزء الثاني من الدرس. إلى اللقاء.